عم تشتغل لصالح الدولة عبد الحي؟ عم بحكي الحقيقة. كل هالبساطة؟ معلم نعماتي، اترك السلاح دخيل عرضك. انت خراس عمران. عبد الحي اسمك كمان كذب؟ حياتي كذبة، شو بتفرق؟ روحوا انقذوا حياتكم. وانت مين بده ينقذك من ايدي؟ انا روحي فداك يا ميماتي، قوصني وخلصني. خلص معلم ميماتي، هو ما له ذنب، قوصني انا. مين غيرك بيعرف هالشي؟ ما حدا. والمعلم؟ ايه المعلم مراد بيعرف. هو كمان خبى عني؟ معلم عبدو قال عم يشتغل للدولة، ما قال عم يعمل شي سيء. شلون بتخدعني هيك؟ ما له علاقة فيك يا ميماتي، أنا ما رحت فسدت عنكم لحدا. مو هي هي مهمتي. شو كانت مهمتك ولا؟ قلي شو هي مهمتك؟ ملاحقة المعلم. وعم تقول ما بعته. أخي ميماتي، عم قلك لك ما بعتكم، أنا عم ناديك أخي، أخي ما بعتكم. عبد الحي عن جد ما بيكذب معلم. لسه شو بدك تقول ولا؟ تعال. هات. مستحيل معلم. هات. مستحيل. معلم اتركه، عم لك اتركه مشان الله. لا تعمل هيك، بكفي. معلم ميماتي مشان الله، معلم ميماتي. انتوا خدعتوني، خدعتوني. يا اسفي عليكم.